عم بحكي مع السنترال في كاليفورنيا، بيقول شو صار بالرئيس، وينه؟ الو شام. ايوه. يبدو على انه الرئيس ريغان موجود هو في المزرعة، فهلا عم بيرنوا التليفون اللي هو قريب منه بالمزرعة. هلا عم بيحدث هالشي لهلا. لحظة دمشق. يلا معك. الو الشام، لحظة جاي الرئيس. معنا.